We choose to go to the moon in this decade and do the other things, not because they are easy, but because they are hard. السلام عليكم. هاد الليله نحاول نهضروا على واحد دا فيديو صغير نهضروا على واحد الريزولتا اللي معروف بزاف في الاناليز. غادي نحاول ندير دي فيديو من هاد بحال هاد الشكل هذا باش نقدم كيلكو لام تيوريم اللي كيتخدموا بزاف في الاناليز فونكسيونيل و سورتو سكي كونسيرن لي فونكسيون. هاد اليوم غنهضر لكم على لا نوسيون ديال فونكسيون سوبر كومباكت دونك نابيل سي سي على ار puissance n. حنا نخدموا على r puissance n هو l'espace qui s'écrit sous cette forme-là x1 جوج حتى xn بحيث xi كيسمي r quel que soit i هو فيكتور ولا somme de vecteurs. دابا عندنا r carré راكم عارفين ديال البلون وعندنا r puissance 3. دونك لي فونكسيون كومباكت بحال دابا باش نسهلوا المأمورية إلا خدينا أعداد الحقيقية r دونك c على r. Par exemple, la fonction f de x qui يساوي لنا 1 على قطعة AB. Donc إلا رسمناها هوب كنطيحو بحال دابا عندنا A هنا وعندنا B. Donc CC donc f de x en fait 1 AB يعني كتساوي 1 على قطعة AB وصفر أير. هوب هنا AB وصفر أير. هوب إلا لاحظتوا هنا ما يمكنلاش تكون هاد الفونكسيون هذا راه ماشي كونتينيو حيت هنا كتساوي 1 ا وهنا ما كتساويش 1. دونك باش ترجع خصها تكون سي كونتينيو. هاد السي الاولى ديال كونتينيو الثانيه ديال كومباكت دونك غتكوني تهبط لزيرو. اغلبيه ديال لي فونكسيون اللي غنخدمو عليهم بحال اللي كيكتبوا على هاد الشكل هذا كيترسموا هاد الشكل هذا هو كيهبطوا واحد اللحظه كيخلصوا زيرو. خص هذاك ليسباس اللي ماشي نول فيه خص يكون كومباكت ابي يكون ان كومباكت داكشي علاش كومباكت هادو مهم هاد لي فونكسيون دونك كونتينيو سوبر كومباكت. ولا دوزيام اسباس اللي غنهضروا عليه اوسي هو L1 ديال ار هو لي فونكسيون ديال لي فونكسيون اف ديفيني دو اي فيغ ار هي المجال من ار تيل كو لانتيغرال ديال اف il est fini, il est intégrable. Ce sont des fonctions intégrables en fait. كاين واحد لو سوز انسومبل L1 هو une fonction localement intégrable. Donc LC de R de L1 de R. Localement يعني quel que soit les fonctions f et que quel que soit k compact l'intégrale la k ديال f est finie. هذا غير قوس غنهضروا عليه. هنا اللي كيهمني في هذا التيوريم اللي غنقولكم عليه هو لي فونكسيون سوبر كومباكت ولي فونكسيون L1. غنقولوا عليهم كاين واحد الريزولتا تري كوني كيتخدم بزاف كنبازيو عليه بزاف باش نبروفيو دي ريزولتا تري امبورطون. دونك لو ريزولتا ou bien théorème il a tout théorème يقول لنا en fait tout simplement CC ديال R puissance n est dense dans L1 de R. تنشرح شويه د لا densité شنو هي. هوب فوالا نشرح شويه د لا densité. هوب هاد لا densité هادي مهمه واحد النوسيون مهمه. نبداو بشي مثال اللي غنفهمو كاملين ابخي نرجعوا لهاد التيوريم. لا densité كتعرف واحد التيوريم معروف ان لونسومبل ديال لي راسيونيل اي دونس دون ار. اوكي اش كيعني هادي؟ ما غنديرش البروف ديال هادي غير اش كيعني نفهموا منها بريزونطاسيون بالضربات اش كتعني ان كيو راه دونس ار وكثافه ديال مجموعه الاعداد جذريه كيو في ار. هذا الحقيقيه ار يعني ار عندنا ار هي هذه غادي موان لانفيني بلس لانفيني وعندنا الزيرو كيكبر هنا اللي كيكون هاد لا دونسيتي ملي كتكون عندنا كيعني كما خديتي جوج ارقام اكس و y من ار
ضروري بيناتهم تلقى شي واحد Q كيتسمي الكونغ ضروري non quel que soit X strictement inférieur à Y appartient à R il existe Q tel que Q ما بين Y ou X هذه هي densité ça veut dire que كاين واحد هذا définition كنخرجوا منه واحد الريزولتا اش كيعني quel que soit كتقول هذا الريزولتا ديال propriété كتقول لك اسيدي كيما خديتي X من R راه كاين واحد لا سويت اكس ان اللي كتنتمي لكيو واحد لا سويت ديال الاعداد الجذريه كيو تلقى اكس ان كتكونفيرج اكس دائما يمكن لنا نبنيو هذا السيت دونك معروف هذاك الشيء علاش ملي كتكون لونسومبل كيو دونس دون ار هذيك اللي الكبيره هي اللي لونسومبل الصغيره دونس فيها دونك كيما خديتي الاليمون من لونسومبل الكبيره اللي تبني واحد السويت في الصغيره كتمشي كتكونفيرتي لونسومبل لاكس مهم هادشي اون جينيرال ملي يكونوا عندنا الاسئله بحال هادو كنطبقوا هاد البروبوزيسيون ديال لي سويت هادشي اللي غنديرو حنا في ليكزومبل ديالنا دونك ليكزومبل ديالنا تيقول لنا ان سي سي دونس دون ار سي سي دونس دون ال 1 دو ار باردون دونك باش نبروفيو خصنا دونك غنخدموا هاد البروبوزيسيون اللي درت لكم عليها اش غنديرو دونك غناخدو واحد فونكسيون اف ابارتيان ال 1 دو ار دونك باش نبينوا ان سي سي لي دونس دون 1 دو ار نبنيو واحد لا سويت من سي سي دو اف اللي كتكونفيرجي ل اف دونك peut-on construire une suite de fonctions fn de cc de r هنا لاحظوا كنهضر على ار ما كنهضرش على ار بوسونس ان الخدمه كتكون نفسها ديروا ار باش نسهلوا الامور دونك سي سي باردون سي سي دو ار تيل كو اف ان كونفيرج vers f converge vers f avec la norme L1 norme انا خصهم كاع نكتب لا نورم كما كتكتب لا نورم L1 ولا نورم 1 هذا نورم L1 كتساوي سيدي l'intégrale ديال واحد فونكسيون voilà, l'intégrale puissance 1, l'intégrale valeur absolue de la fonction. La norme de f est l'intégrale premier. Ou voilà, donc il a f, donc soit il a f من L1 puissance r. غادي نعتبروا la fonction تالية. La fonction تالية اسمها fn de x كتساوي f de x fois c'est pas le produit de convolution, mais le produit normal, la loi le produit, le corps R. Fx fois la fonction phi n de x, telle que phi n de x, c'est la fonction 1 moins 1 moins nn. OK? تنردوا بالنا كما شفتكم قبيله عندنا مشكل هو ان هاد لا فونكسيون موان 1 ان ان هنا باغ اكزومبل الا عندي ان موان ان هنا وعندي ان هنا دونك لا فونكسيون كتساوي 1 على موان ان ان وغنزيدو هنا غنقولوا هاد لا فونكسيون في ان فوا المشكل هو لا كونتينيتي دونك لا فونكسيون كتساوي 1 على موان ان ان اوكي مي خصها تبقى تريست كونتينيو خصها تهبط بشويه باش تصل زيرو ودو مانيير كونتينيو هذه هي اهم حاجه حيت ما تنساوش هاد لا فونكسيون في ان دو اكس خاص تكون كتنتمي ل سي سي دو ار فونكسيون كونتينيو à support compact سي دو ار اوكي بحال دابا لي فونكسيون اللي معروفين بهذا الشكل هذا نشوفوا لا فونكسيون باغ اكزومبل الا جينا بواحد الفونكسيون جي ان دو اكس كتساوي لنا 1 موان ان ان اكسبونونسيال موان اكس كاري لا اكسبونسيال موان اكس كاري الفونكسيون
il est comment exponentielle moins x carré à la n, je crois. باش ملي كتمشي ل n l'infini هذيك كتمشي ل0. Donc هاد la fonction هادي moins x sur n carré du coup plus n carré اش كيوقع هي كتمشي ل0 فاسيلمون. نعتبروا باغ اكزومبل حنا x نعتبروا n كتساوي لنا 1 دونك moins 1 ملي كتمشي دونك g1 de x en fait كيساوي لنا سيدي كيساوي لنا exponentielle moins x carré إلا كنا ناقص 1 و du coup et 0 ailleurs sinon. Ok, la fonction moins x carré هي paire, c'est une fonction paire كتأتى الماكسيموم ديالها lorsque x égale 0. fonction دايرة هكا. كما x كيكبر الفونكسيون كتطوندي للانفيني. دابا إلا خدينا n كتكبر دابا n كتساوي لنا 1. إلا خدينا n كتمشي للانفيني اش كيوقع؟ ما كتبقاش الفونكسيون كتطفى فيت في كدير هكا. ديكو اش كيوقع ملي كنضربوا لا فونكسيون ناقص 1 فيها الكونتينيتي كتكون غارونتي حيت لا فونكسيون الفوا الفونكسيون هادي فوا الفونكسيون هادي ما تساويش هادي موان 1 n وهادي لا فونكسيون جي 1 الا بغيتو دير دونك موان n كتكون كونتينيو كتبقى هي نفسها كتبقى كونتينيو هادي كتسمى سي دونك لا كونتينيو. دونك غندير واحد لي سوبوزيسيون باش نغارونتيو ايفيتيو البروبليم. دونك ناخذ n grand donc par exemple n égale 10 n supérieur ou égal à 10 ou la 100 ou la 1000 ou la 100 puissance 5 bref. ملي كناخذو n grand هاد البروبليم هذا ما كيطرحش من كونتينيتي. دونك en fait fn de x اللي كيساوي -1 n f de x راه كينتمي C. Maintenant, on va chercher la convergence. Donc, f de x moins fn de x, qu'est-ce qu'il s'agit? Qu'il s'agit de f de x, ناقص f de x fois 1 moins nn. Qu'il s'agit f de x facteur de 1 ناقص 1 moins nn. Okay? واحد ناقص 1 خصكم تعرفوا ان اذا كانت n كتمشي للانفيني 1 موان n راه كيكونفيرجي لواحد لا فونكسيون 1 فونكسيون 1 على r كاريمون. دونك سكي في هاد 1 ناقص 1 موان n دونك ندير فالور ابسولينا يساوي فالور ابسولي f de x فالور ابسولي 1 ناقص 1 hop, converge vers 0. Ce qui fait son intégrale converge vers 0. Pourquoi n tend vers l'infini? Donc, finalement, la norme 1 de f de x moins fn de x égale la norme inférieure égale la norme de f 1 fois la norme 1 de 1 ناقص 1 moins nn. Qui converge vers 0. Finalement, c'est ça. هذه طريقة. كاين طرق أخرى باش نبينو هذا الريزولتا. أنا خصنا نردو البال المسألة ديال الكونتينيتي راه مهمة بزاف.